يسعد مساكم متابعي قناة الوسم. أصدقائي، هذا جهاز بيستخدم لفك الشاشات الموبايل. راح أحكي شوي عن مبدأ عمله، وبعدين راح أحكي عن العطل الموجود فيه وشلون بدنا نصلحه. خليكن معنا. أخواني، شوفوا، هذا الجهاز عبارة عن سخان، تمام؟ فيه عدة ثقوب، هي واضحة، تمام. طبعا هذا السخان بيجي عن طريق شفاط موتور، شايفين؟ يسحب الهواء من الثقوب وبيدفشه لبرا، تمام. طبعا من هون نتيجة سحب الهواء راح تلزق الشاشة هون، تمام. هاي عملية تثبيت الشاشة. هلا بنيجي للحرارة. هاي سخان طرف يميني، وهون في عنا طرف يساري، تمام. هلا هاي الدارة عبارة عن دارة بدخل ل 220 فولت AC متناوب، بتخرج عندي 12 فولت مستمر لتغذي هذا الموتور عن طريق هذا المفتاح. إذن هاي الدارة فقط لتشغيل الموتور. السخانات تشتغل على 220 فولت مستمر، تمام، عن طريق مفتاح الواجهة اللي هو هذا، شايفين؟ هلأ شو مهمة هاي الساعة الحرارية؟ هي ساعة حرارة، تمام. مهمته قيس، شوفوا هذا هو حساس الحرارة، شايفينه؟ هذا هو بيقيس درجة حرارة سطح هذا السخان. مثلا نحن بدنا نضبطه هون على على حرارة 100، تمام. هون بلش ترتفع الحرارة لحتى توصل 100. في عندي هون ريلي بيفصل، بيقطع الفولت عن هدول السخانات، فبالتالي بيطفوا السخانات، بترجع تنزل حرارتن، بيرجع ينزل عندي هون القراءة، تمام. إذا نزلت عن 100 بيرجع من جديد. مهمة هاي الساعة بتعطي أمر إنه رجع شغل السخان، ترجع تشغل السخانات، وهكذا لحتى تثبت الحرارة على 100، لا بتزيد ولا بتنقص. طبعا هذا فيه مشكلة، خليني أطبق بس الساعة هاي لفرجيكم المشكلة اللي فيه. هلأ شباب، طبقنا الساعة مكانها، بنشغل. شوفوا، أعطتني هون مضبوطة على درجة حرارة 100. هون عم تعطيني حرارة السطح هي شقد 21 درجة حرارة سيليزيوم طبعا، تمام. لا، الساعة عم تقرأ لي هون السطح نظامي. هلأ خلينا نشوف إذا بدي مثلا أعطي حرارة هون. بشوف الساعة مفروض كل ما ارتفعت، كل ما صار عندي حرارة هون على الحساس، رح ترتفع درجة الحرارة هون ولو درجة واحدة. نحن بنجرب بس لنشوف قراءة الحساس نظامية ولا لا. طبعا الكاوي ما رح يعطي الحرارة اللي أنا بدي إياها. طيب خليني أنزل الهيتر شوي، معلش، بعطيه حرارة بس لأتأكد إنه الحساس عم يقرأ عندي بشكل نظامي. انتم شايفين عم نعطيه حرارة هون. عم يسخن. طيب هعطيه حرارة من جوا.
الحساس مباشرة. شايفين شلون؟ طالع وين حطيته أنا حرارة على الحساس مباشرة، بلشت ترتفع الحرارة عندي. إذا الحساس شغال، ولكن السخان ما عم يشتغل علما. لما عم شغل عم اسمع صوت تكة الريلي اللي جوا عم يوصل فولت للسخان. هلا نحن بدنا نفحص عدة شغلات، اللي هي مثلا، لحظة خليني فك لحتى أفحص. هلأ متل ما شايفين على المخطط، شوف شلون عم يقلي هون. هون بيقلي إنه الحساس النقطة 10 و9 هي الحساس هي، تمام. هون عم يقلي النقطة 1 و2 هي فولت القاسي اللي هي وهي هي وهي. هون عم يقلي هذا الأوت تماسات الريلي الداخلي. وقت يكون جهاز طافي، تمام، 3 مع 5 اللي هي الخمسة، شايفين لاغينا. وهاي عندي 3، يعني هي النقطة هي والنقطة هي موصولات مع بعض. حالة الصفر اوف، يعني حالة انه هاد طافي. وقت بيشتغل بيوصل 4 مع 3، يعني هي مع هي، تمام. وقت بيشتغل بلش ترتفع الحرارة لحتى توصل مثلا 100، احنا هنا ضابطينه، بيفصل، بيرجع 3 يوصل مع ال5 اللي هي ملغية. هلا نحن ال5 ما لنا شغل فيها، نحن مستخدمين ال4 و3 اللي هي النقطة هاي والنقطة هاي، تمام. لما نشغل عم نسمع صوت تكة الريلي، ولكن نيجي لنفحص ما بنلاقي. وراح نشغل ونجرب لكم. شوفوا هلا هيك، هاي لآفا. شوفوا هلا هاي نقطة مشتركة، تمام. وهي عندي 220 فولت. هلا بما انه هي مشتركة، تمام، مفروض عندي هون لاقي كمان النقطة 4. هلا هي مشتركة للسخان، وهي هن مشتركين كمان بنقطة هون اللي هو هذا الجسر، شايفينه. معناها أنا عندي هون لازم على النقطة 4 ألاقي جهد، لأنه هاد فعليا شغال. شايفين هاي النقطة 4 ما في جهد، علما تكرر لي. هلا راح فكها وافحص. انا بشوف ايش وضع الريلي. ممكن عم يتك، ولكن تماساته الداخلية ما عم ما عم توصل. خلينا نفك ونرجع. هي بعد ما فتحنا الجهاز، شايفين شباب هذول التماسات اللي كنا عم نحكي عنهم. هاي التماس 3 اللي هو هون، وهي ال4 وهي ال5. هلا اللي اكتشفته ان الريلي هذا هو، طبعا فكيناه بدلناه. شايفين محروق من جوا عم يتك، ولكن تماساته ما عم توصل. لا، استبدلناه بهاد. خلونا نركب ونشغل ونشوف النتيجة. هلا شباب بنشغل ونشوف بلش ترتفع الحرارة ولا لا. بدها شوية زمن لحتى تبين انه في ارتفاع حرارة ولا لا. شايفين بلشت ترتفع الحرارة. طبعا انا بعرفه هون على السيرة، اذا بحمل سيرة عندي، تمام. شايفين لمبة السيرة عم تشتغل، دليل انه السخان هون شغال يعني. لك اموره صارت جاهزة ان شاء الله 100%. شايفين بلشت ترتفع. نشغل الهواء.
الحرارة صارت واضحة هون يعني، درجة الحرارة كتير واضحة. هي عطل اليوم، أتمنى أن يكون استفدتوا من هذا العطل، وانتظرونا بعطل جديد ومعلومة جديدة. أخوكم أبو وسن.